كامل من الداخلة، لانه لما يجي جا بنزيما واش حطوا له؟ المايونيز يا جدك، المايونيز ماشي جزائرية Lesieur، هذيك مايونيز و jus. لو كان على الاقل حطيتو له سكران طايح في الدروج ولا المكفن في يد امو ولا في حجر امو ولا في راس باباه ولا ما على باليش، حط له ال frites omelette. ما تقدرش دير له طبق ما على باليش، ولا لا كان راح البجايه دير له تيكربابين ولا دير له كش طبق ولا تاع الشرق quand même. كاين شويه، كاينه الشخشوخه تقدر دير له، تحاول تخففها برك شوية. جايب لاعب عالمي انت باش تروج يا اخي، قاعد تقول التراث والموروث وحنا عندنا وحنا كدا والاطباق. جاي بنزيما حط له Lesieur، حط له المايونيز، المايونيز تاعنا درك، المايونيز ديالنا، Lesieur تاعنا. لو كان على الاقل حطيتو ماركة جزائريه. C'est pas croyable. وجعتو كرشو من بعد مش كي تشكله impossible ياكل. يعني ما نشوف الصحن تاعو اصلا ماشي تاع واحد كلا، يعني فارغ. والله لا Lesieur يا جدك، حاطين له بقى هذا طبق من الموروث الثقافي الجزائري اسمه المايونيس. درنا زليج فليفله، علاش ما نديروش زليج مايونيس؟ المايونيس نحيز باش ما تجيش باينة. هذه امر طبيعي، هذه بلاد. قلت لكم دخلنا في واحد. شوف منين نروح لك زليج فليفله. ما عجبتكش هذه الحكاية، تروح نحكي لك. نحكيو على الشهداء، نحكيو على الشهداء حنا نتوما. انا لازمني نعتذر اصلا، خي انا قلت لكم الرقم هذاك تاع 5,630,000 تاع الشهداء خرطي، ما يمكنش يكون الرقم هذاك بصح غلط. على بالكم علاش؟ ارواح تسمع، روح. خرجنا فرنسا وهي ما شاتيه. ايه. وحاربناها في كل مكان. نعم. حاربناها لهنا في الجزائر. ايه، حنا وبلارج. حاربناها سي يعقوبي في عقر دارها. في عقر دارها. هم معنا الشهداء موجودين لنا. معكريشي نوض كلهم راني لنا. نوض نوض الشهيد، نوض ارفع راسك ابا. قال لك هنا الشهيد حاضر. هذاك الشيخي مستشار تاع تبون قال لك بلارج راني صورته بالايفون في 58، وهذا قال للشهيد قال له نوض ما تحشمش، خلاص رانا على بالنا درك. ما قلتولناش باللي الشهداء يولدوا. نوض كلهم راني لنا. انت ها يعقوبي في عقر دارها. اي. هم معنا الشهداء موجودين لنا. موجودين. نوض كلهم راني لنا. نوض. انت القصة والله ما تقولي إذا ناض ولا ما ناضش ولا والله ما على بالي. على كل حال معجزات الجزائر الجديدة. قال له نوض نوض السي الشهيد، نوض نوض. انفقوا بينا نقول لهم الشهداء راهم يولدوا. يجدك الناس في قبورهم، الناس في قبورهم ما خلاوهمش براحتهم. ها زليج فليفله، ها الشهداء ناضوا من القبور، ها بنزيما حطوا له مسكين المايونيز. السي خونا في حياته ما كلاش مايونيز، يجدك على برك عباك تسمى راهو ماشي راهو علم الماكلة تاعو. جا الجزائر حطوا له Lesieur وال frites. بنزيما برك عنده 20 سنة ما شافش هادو الحوايج في نهار. على ما اظن شفت حوار تاعو يقول لهم باللي بالك 15 سنة ولا ما كلاش هادو الحوايج fast food اصلا هو هز على الاخر على رونالدو. يعني في الجانب تاع الاكل نتكلم على التغذية، ما حط حتى حاجة في الجسد تاعو نقولوا حاجة مقلية ولا لا، لا. جا الجزائر حطوا له الفريت والمايونيز le sieur. غطني بركي ما حطولوش السكران طايح في الدروج. هذه هي اللي بقات لي في قلبي انا صراحة. Donc طوابير على الماء على 5 صباحا، تيارت راهم يطلبوا، وحنا من المواضيع ها واش راهو صاري في الجزائر، ها واش راهو يدير النظام، ها واش راه يحكيو شنقريحه، واش كش جديد، كش ما تحديث تاع الجيش، كش ما صفقات اسلحة جديدة، كش محاولة باش تكون عندنا صناعة عسكرية. شنقريحه قال لك رانا هنا، الله اكبر، واش درتو؟ رانا نلونو، حنا عندنا جيش التلوين، ما قلت جيش الالوان، قلت جيش التلوين. راهم يلونوا في الخرائط. عمركم شفتوا جيش مداير خريطة هاك؟ أوه. غلطوا برك في الجهة هذيك اللي تحت المغرب، راهي ما تجيش هكاك، هذيك راهي المغرب، راهو كاين راهي في تندوف، العالم هذاك اللي مدايرينو ديروا في تندوف، جمهورية تندوف اللي خلقتوها، راكم غلطتوا في المضرب. قاعدين يلونوا يديروا في الاشغال اليدوية الجيش الجزائري. الناس الجيش تاعهم راهو يتدرب، راهو يطور في القدرات تاعو، راهو يطور في الصناعات العسكرية. حنا الجيش يلون، لونوا لونوا زيدوا لونوا، ديروا رايكم اصاحبي. علاش مقلقين؟ علاش مقلقين رواحكم؟ على كل حال ماشي المرة الاولى، سنة لا كان لقيت لكم الجيش الثاني الجزائري واش يدير. جيش التلوينيست. استنى اذا لقينا نهار الاستعراض العسكري باش تشوفوا شوية القدرات تاع المغاوير تاع الجيش الجزائري. ما بقاش زعما. Si راهو هنا. استنى تشوف. شوف شوف les clips، شنقريعه راهو فرحان يا طاك، اعطيه واحد عنده كلاشينكوف والاخر عنده كلاشينكوف وقاعدين يديروا يع، دار له يع، جيش التلوين ويع، ويطلعوا رواحهم بزيت السيارات. واش راح تحكي في البلاد هذه؟ نخليو الجيش، نعاودو نرجعو للحكومة. الحكومة بطبيعة الحال الشرعية، ماشي الحكومة تاع الآخر. زعما كي جابو بنزيما حبوا يديروا له صور شغل vidéo promotionnelle، فيديو ترويجي. وجدوا رواحكم، شد روحك شوف الفيديو الترويجي تاع وهران يا خويا. ما جاياش خلاص صراحة. شوفها هادي سانتا كروز خلاوها لنا الاسباني، كتر خيرهم، بارك الله فيهم. على كل حال اسبانيا المجيدة. زيد اخويا واش كاين؟ العلم الجزائري بصح من تحت ما كان الحالة. هذا هو الفيديو الترويجي تاع وهران. ناس يديروا هكا des prises، هادي ما قدروش يديروا الذكاء الاصطناعي فيها des prises. شوف شوف هذا فيديو تمسخروش بينا يا جماعة، ريحوا ريحوا بركوكم بلا. راهو ما كانش واش تصور صراحة. لو كان على الأقل درتو لنا التمثال هذاك تاع الأمير عبد القادر اللي فيه السيف بالليزر. راهو ما كانش صراحة، والله ما كان، ما تصور، ما كان فيها ما وثاني فيديو داروه مصورينه من فوق بصح ما كان والو، ما قدروش يحكموا une prise. داروا هكا زعما الدرون دار شوية، شوف من اللورا، شوف ما كان والو، rien. راك في عاصمة الغرب الجزائرية جدك، هذا ما كان. لو كان غير درتو لنا بالدرون كي كان ياكل في الفريت مع المايونيز اللي حطيتو له باش نديرو فيديو ترويجي للاطباق الجزائريه، frites omelette بالمايونيز. هذه هي، هذا ما بقى بلاد كامل، هذا ما لقيتو فيها.